بيان سور لو سون سميتو ماياج. كليكي عليه هنا كتخرج ديال البارامتراج نبارامتريه. ملي يكون واقف فوق لو سون يكون زيرو. وي زيرو وي. مثلا لو سون ندير واحد 2 متر ديالو تاع البيسور ديالو. البيسور ديال لو سون سيت ان انفيرونمون تاعو كله تراب. نتراسيه ريكتون نستكشف ريكتونغولار. لا كانت الاستثناء خصنا نكونو في فونداسيون. داج لامبلونطاسيون سي لا فونداسيون. هذا دروك غادي نبدا نحفر فيه كيفاش ندير الحفر. إلا شفنا اونترو تاع نلقى انصور وصافي. انصور كيبي كامل. دونك غادي كيفاش غادي نبدا نحفر فيه. شنو حنا ملي كنحفرو فوي كنديرو بيتون دو بروبريتي 10 سنتيم ديال بيتون دو بروبريتي عادي. يتحطو لي سيمال ويتحطو لي مويلون بيد لي مويلون. حنا غادي نبداو بلي فوي اون بوي. لي فوي اون بوي كتحط فيهم واحد نمشيو للدور بروبريتي. شي دار بيتون دو بروبريتي هذيك الدار هذيك تما ياك. شي دار واش كيكون اون بيتون سامبل. شوازي هاد لوبسيون هادي بيتون اوردينير. ستركتور بيتون حتى الاسبي ديالو بيتون. نبدا نخدم فيه. دونك هاد انستيتيسيونيل كومبليت انستيتيسيونيل. راني نحط مكونفيغوريتش الوغ غادي نحفر ان ونعمرو ب 10 سنتيمتر. هي وملي يكون واقف فوق ديك 10 سنتيمتر راني موان انديس. موان انديس هادي صح. ما فين هاد لي. دونك انت ما يجيكش واعر كاع ارشيكاد نهائي. ماشي في غير هذا اللي كدوخ. انا كنكون ونبدا كاين وحده هنا وكاين وحده هنا. هما اللي غادي يعطوني لي فوي. ملي غادي نخدمهم غادي كنوجد باش نقول له حفر عليهم. هو اوتوماتيكو غادي يقلع داك التراب اللي فوقهم ويخلي غير اون فوي. هنايا إلا بغينا مشات منا ما غاديش نقدر. دونك ما غاديش نقدر خصني ندير ديلين. دونك دوكيومونطاسيون لين كاينين هنا مع دوكيومونطاسيون. خصني ندير واحد ليلين هنا وهنا باش نلقى لي ليميت وصافي. كاين ومشات هكذا. مشينا للدار هنا عندك البونسيون شفتها كيخرج على هذا غير داك لاكروشاج اوزوبجي كيختفي داك الزيادة وصافي. هذا الامور واضحة ياك. دونك هذا غادي نخدم غير وحدة واخرين راه بحالها. لا حتى هنا خطفنا لي واش اوزوبجي لا نقدر نكوبيهم ونحطهم كوبي ميتشيل
كاين واحدة هنا بحالها. هنا ترانسلاسيون أو كوبينيتيف. هنا إلا بغات تبان كاين واحدة هنا مكناش حتى واحدة هنايا. دابا هاد الفرافا اللي كنديروه او كان يكون لو ميتري وداك المسائل. واه حنا كنتعلمو لا موديليزاسيون. ملي كتعمل تموديليزي مع الشيطان موديليزي اللي بغيت تخلي شي حاجه ما ديرهاش ما دير كلشي دير كلشي. الا بغيتي بحال تبدا من بلاتفورم وطلع تبدا الله يعاون. الا باغي تخدم لي زيماج ولا ياك واه اكزاكتو. نديرو وحدة من هنا. هذا سي تريز انتريسون غادي تشوفين به هادي ومن بعد انت حكم راسك براسك بغيت تزيد بغيت ما تزيدش ما تزيدش. كاين حتى هادي ها هي نفس ديالي C'est bien, donc on met les fouilles en puits, les fouilles en rigole, les fouilles maintenant. هما ديريكتومون نعمرهم ببيطون دو بروبريتي 010 ولكن غادي تبدل غادي في شي 06 وتحتو داك 07 تحتو داك 01 هي 07 ماشي فين في لي فوي اون ريغول. ما غاديش يهبطوا في لا ميم بروفوندور مع لي سماء. نو هما كيتحطوا هما كيكون فيهم 606 ديال الحجر. سا ديبون على اللي تجي تكنيك ديك الساعات. انت غادي تموديليزي بور زعما تخلي البيولوجي يدير اللي بغا، ولكن بور لو بروجي يعني ديالك كيما نقولوا كيفاش كيسمى بور لا بي اس الاستيماسيون سومير والاستيماسيون سومير غادي تموديليزي والاخر يدير اللي بغا من بعد في لو ديتاي التالي هذاك يدير اللي بغا. ولكن انت تي سونسي فورمير واحد ليستيماسيون سي تخدم على دي دوني بحال تاع لي تيجي شحال لو بون سول فين كاينه من بروفوندور انت غادي تعطيه دي احتمالات. حتى يقدروا يهبطوا هذوك اكثر يقدروا يهبطوا في لا ميم بروفوندور كو لو سماء. نو ابدا. علاش لان السمار غادي تهز داك لو في هادو غادي يتقادوا مع لو في باش يهزوا فوقهم الشيناج. الى هبطتهم حتى لي سمار غادي غير يتكبر واحد الحيط بور ريان. هذا ماشي عامل دو سوتانمون، انت غير تهز غير الشيناج تهز غير الشيناج الفوقاني. دونك هنايا غادي نديروهم ها هما. دونك تخيل معايا حفرنا 07 وعمرنا ب01. دونك فين 01 ملي نكون واقف فوق شحال غادي نكون ما 0.60 كاينين اللي في لاشونتي كيحفروا لا ميم بروفوندور. لا غير كاين شوف ولكن السيندوني هذيك اللي غادي تبقى لابريسياسيون تاع لا ما عندها حتى معنى تحفر. لا تلاقيت مع دي ميل سوتانمون مشيتي انت تلاقيت مع دي ميل سوتانمون
تلاقيت مع حنا غادي نفرض لو ميم ستركتور مش اسمها لا كاع لي باتيمون في برا والداخل يعني في الشاناج وفي لونغلي مشات هكا لا ميم ستركتور بصات كانت هادي قدات معناه فلا تراكين شي بروبليم في الترين تاع الروتوكال لا صافي لو كيتريك درت الطوال ديالو كيتريك كلشي كيدير داكشي صافي داك لو تري ضروري يبقى باين لأن ماشي لو ميم نيفو إلا مشينا للطروادي غادي يبان لنا والو تقريبا غير هاد لي زانترسيكسيون هاكا شنو غادي نديرو نرجع لو نيفو فونداسيون هنا في الديسان كاين اوبيراسيون زاليمون سوليد باش دير لي سوستراكسيون أول حاجة لو سول غادي نسوستري منو لو سول plan élément cible, prendre élément cible, je voulais un élément cible sélectionné. Je dois désélectionner. Ce qui est là-bas, je désélectionne. Je vais sélectionner tous les éléments qui sont là. Du moment, c'est une structure, je mets un élément là-dedans. Élément ça واش هي la commande اللي خدمنا باش نسمعها. خدمنا la commande دار. دار وي دار. دونك غادي باش نسيليكسيونيهم مره واحده باش مابقاش غادي نفوت عليهم بالواحد غادي ندير دار وي سيليكسيوني توت لي دار ماشي سيليكسيون غادي نقولو بروندر لي زيليمون اوبيراتور هنا 40 اليمون ندير سميو هنا غادي نقولو سوستراكسيون سوستراكسيون فير لو هو يعني كاع داكشي اللي فوقهم اكزيكوتي هنا غادي نمشيو للروح توطي عطاك الفونداسيون شوف دابا تحس راسك تموديليزي هنايا راه كاين شي خطأ هادي عطانا هذا هنا ملي غادي نوليو غادي نلقاو دي بتيت زيرو اللي غادي نقادوهم متحفرش داك الطراب كامل كاين دي بتيت زيرو اللي كنا نشوفوهم هما نوليوهم كاين هنا ما عرفتش منين غادي تكون هاد بتيت زيرو faire la couture.
فين بانو كان لازال؟ في هاد الصغيرة دونك فين تما كاين وحدة غادي يكونو كيلكي بار هنا هي هادي ولا زوج كاين هادي لاكروشاج وزوجي ديال لاكروشاج وزوجي تكون هادي نشوف واش باقي في الزرار دونك هادي تصحت باقي هادي من بعدها لا تروازيام ادروات صافي جوج دونك سي بيان نتاع نديرو غادي نسجل لك هاد الفيديو ها هي